تحدي الحلقة الثامنة. العب RPG ودرع. والتسديد حطاله. يا خرا شنو هذا؟ ما تنسوا like، comment، tag، واكبسوا على ال share، بعدين على ال copy link. خلص التحدي 33 قتلة و17 موتة. بعد هاللقطات عرفتوا ليش كل اللوبي كان يسب علي.